الاصحاح الثاني من التكوين، سفر التكوين، العدد 16 و 17. Génesis capítulo 2 versículo 16 y 17. نقرأ كلمة الله باسم الآب والابن والروح القدس إله واحد آمين. وأوصى الرب الإله آدم قائلا: من جميع شجرة الجنة تأكل أكلا، وأما شجرة معرفة الخير والشر فلا تأكل منها، لأنك يوم تأكل منها موتا تموت. إلهنا القادر على كل شيء، رب المجد، نحمدك يا رب من قلوبنا. نريد يا رب أن نكون مبديين بهذه الكلمة، أن تكون كلمة عندك يا رب ليلا معنا. تكلم إلى عبيدك يا إله السماوي اللي أنا أدعوك يا رب، بحاجة أن نسمع صوتك، بحاجة كلنا أن نرى يسوع بيننا، بحاجة أن نرى يسوع ولا إنسان يا رب. نشكرك ونحمدك يا رب لأنك وضعت في نفوسنا جميعا أن نكون في هذا المكان لنسمع صوتك، وصوتك بيننا يا رب، وكل من يجتمع باسمك يا رب أنت تكون في وسطنا. نشكرك لوجودك معنا يا إلهنا السماوي. سلم قلوبنا، أفكارنا، عقولنا، دمنا وأفواهنا كلها لك يا رب، حتى تعمل فينا إرادتك ومشيئتك يا إلهنا السماوي، باسم يسوع المسيح آمين يا رب. أحيانا كثير نسأل سؤال يا أمان، وسمعتوا أنا هيك السؤال يسألوه: لماذا يتألم الأبرار؟ لماذا يتألم الأبرار؟ بنطلع هون بتلاقي بالكتاب بالكلام اللي قريناه هلا إنه الرب قال له لآدم، قال له: من جميع شجرة الجنة تأكل من عدا شجرة معرفة الخير والشر. إذا كان الرب ما بده ياكل ليش حطها بالجنة؟ لو سألت واحد كمان السؤال إنه شو إذا كان الرب بيعرف إنه إذا حطها آدم بده ياكل والله ما بيريد ياكل، أنتوا ليش حطها؟ أنا سألنا هذا السؤال. نحن كثير يسألنا السؤال إنه ليش الرب يحط شجرة وما بدهم ياكلها؟ ما بدهم عن تاكل منها. الحقيقة كثيرين جاوبوا على السؤال بمختلف بس أنا عندي رأي وأتمنى يكون محصل قدام الله. بدي أسأله سؤال يا أخواني المحبة: عمرك اشعرت لذة الشبع إذا ما كنت جوعان؟ بالله عمرك شعرت بلذة الراحة إذا كنت تعبان؟ عمرك شعرت بلذة الخلاص إذا ما كنت شاعر حالك برديدة؟ لما كان آدم وحواء في الجنة كانوا مبسوطين، ما بيعرفوا شو معناه الشر، عايشين مثل يقولوا طبيعي بالنسبة له. السرور والسعادة والألم ما لها طعم، لأنه ما عندنا شيء، ما عندنا مشاكل. ويمكن مر في حياتهم ما حدا بيعرف، الكتاب المقدس بيقول قديش مر، سنة، سنتين، ملايين سنين، ما حدا بيعرف، بس مر وقت طويل. ويمكن كانوا يشعروا بالملل، إنه كل يوم مثل بعض وآخر لحتى دخل الوقت اللي بيشعر الإنسان بالملل بحياته. أخطر شيء على الإنسان يشعر بالملل، وقت اللي بيدخل الملل بحياة الإنسان بده يجي إبليس، واختار إبليس الوقت المناسب ليجي ويقول لهم ما بدكم تموتوا. ورب سمح هالشيء. ليش سمح هالشيء هذا؟ لأنه قبل ما يأسس العالم الله على طريق الخلاص. بيقول كده المقدس الأبوستل باولو بيقول له إنه نحن مختارين لمجد اسمه قبل تأسيس العالم. معناته الله عنده خطة الخلاص قبل تأسيس العالم، وقبل تأسيس العالم الله عارف شو بده يصير، وقبل تأسيس العالم عارف إنه آدم بده يخطئ.
لسبب أعد خطة الخلاص الجميل. ليش؟ لأنه الله بده جماعات بتكون معه إلى الأبد، بتكون جماعات تحبه إلى الأبد. إبليس عاش مع الرب ملايين السنين، بس آخر شيء الكبرياء ضيعته، دمرت حياته. هلا اليوم وقت بدك تكون عند الله أنت بالحياة الأبدية، الملائكة ما بيعملوا نفس القوة المكان اللي عندك أنت وأنا. أنت بدك تكون رفيقه ليسوع المسيح. الملائكة ما عندهم هالميزة اللي عندك أنت. ليش بقى؟ قال له ليش بقى؟ ليش شو السبب؟ لأن نحن مفديين، لأن نحن عايشين مع يسوع المسيح، لأن نحن عايشين حياة يسوع المسيح. الحياة اللي عاشها المسيح على الأرض نحن عايشينها، ونحن كنا أمينين معه حتى الموت. قال له شو بيقول المسيح لواحد من الملائكة الكنيسية؟ قال له كن أمينا حتى الموت وأنا أعطيك إكليل الحياة. يعني الإنسان اللي بده يكون أمين مع الله مع المسيح حتى الموت، معقول يخونه؟ نحن بدنا نكون مع المسيح إلى الأبد. مو بالملائكة بتكون بدل الملائكة بدها تكون تحت سلطانك، تحتك أنت بدها تكون ملائكة الله كلها بدها تكون تحتك أنت، لأنك أنت بدك تكون رفيق المسيح. كنيسة المسيح بدها تكون مثله. كنيسة المسيح قديش تعذب المسيح من أجلنا؟ قديش مات من أجلنا؟ بيقول لك بإصحاح 53 من أشعياء، إصحاح عدد يمكن 6 وقتين إذا بنحب نفتح، بيقول لك مختبر الحزن. إساياس كابيتولو 53. Capítulo 53, versículo 6. Yo creo que es versículo 6. Déjame ver. No, versículo 3. بيقول هون مختبر ومخزول، محتقر ومخزول من الناس، الرجل أوجاع ومختبر الحزن، وكما ستر عنه وجوهنا محتقر فلم نعتد به. هذا كان يسوع المسيح. بدي لك يا أخوان المحبة، شعرت أحيانا من الأيام أنك محتقر؟ شعرت أحيانا أنك مخزول الناس، ما حدا يطلع فيك ولا حبيب ولا حدا يشوف بعينك؟ بتعرف ما الشغله هذه انت قريب ليسوع، لأن يسوع بس بهالتجربة. شعرت أحيانا انك انت ما عندك قيمة؟ العالم بيشوفك كائن، تشوف ما تشوفنا بيشوفوك هيك مظبوط. تأكد تمام التأكيد انك انت هلا قريب ليسوع. الرب بده ايانا نكون مختبرين الآلام والحزن، هو مختبر، بس مو انه من دون حق، انه انا مثلا لاني انا عملت شغله ما بتسوى اختبرت الحزن. مو هذا القصد، القصد من اجل اسمه القدوس. انت محتقر وانت مخزول، ديسبرسيادو، لكن يسوع المسيح بيقول لك انت مثلي، انا اختبرت الشيء هذا وانت مخزول معي، انت وانا إلا مكاني معه بالسماء. مرة أنا ذكرت الشغلة من زمان، شعرت في مرة إنه محتقر من شخص معين، ما بدي أقول اسمه، محتقر، وهو حتى بقول أنا ما كنت شوف أنت الشخص هذا شوفه كونوا هذا كونوا ماشي بالنية. مرة مرض الزلمة ومرق من دم محل، وكان ماشي رح يوقع على الارض، رحت مساعده اميدياتا ممكن، مسكته وقعدته على الكرسي. الزلمه صار يبكي انا هذا اللي كنت تشوفه ما كنت تشوفه بالنسبه لي ماشي، يساعدني هلا، انا كنت بحفره يساعدني هلا. شفت يا اخوان الاحباب،
وقت اللي بتكرم الله، وقت اللي بتكون مخزن، وقت اللي بتكون محتقر، وقت اللي بتكون شيء، الله بيرفع اسمك، بيرفعك. وبتكون عندك نصيب انك تكون مع يسوع المسيح. لهالسبب بيقول اللي عايشين مع يسوع المسيح عايشين حياة صعوبة، حياة ألم. المسيح كان مختبر الحزن، مختبر الألم، ونحن بديان يسوع المسيح أنه مختبرين من الألم والحزن. وهيك الحياة بتكون، هي حياة المؤمن. الحقيقة هيك الحياة المؤمن، لأنك عايش في مجتمع كله مناهض لكلمة الله، ولا تلاقي شيء عجيب إنه المسيحيين مضطهدين، المسيحيين مضطهدين في كل أنحاء العالم. في كل انحاء العالم، لا تقول انه بس بالبلاد الاسلاميه او بلاد البوذيين، لا، بكل انحاء العالم مضطهدين المسيحيين. سمعت انا هون بامريكا اللاتينيه، يعرف اي بلد، هندوراس يمكن، اخذوا واحد قسيس وحطوه بالحبس لانه حكي ضد الهوموسيكسواليز، لانه قال كلام مقدس ما في هوموسيكسواليز. شوف انه معناته في اضطهاد في اي مكان، بتلاقي واحد بيحكي الله كلام الله بدك تلاقيه مضطهدين. واللي ماشي مع يسوع المسيح قال لك شو بيقول الكتاب المقدس؟ يقول الرسول بولس قال كل شيء الذي يعيشون حسب التقوى في المسيح يضطهد كله. لهالسبب وقت بتلاقي حالك مضطهد من دون ما تكون عامل شيء برا الطريق بطبيعه الحال، من اجل اسم يسوع المسيح انه نشكرك يا رب، لاني انا مثلك، لانه كلامك حياتي. المسيح بده انسان يعيش لإله ويكون مستعد حتى يخسر حياته من اجل يسوع المسيح. قادر على الشيء هذا يا اخواني الاحباء؟ اذا كنت قادر على الشيء هذا تاكد تمام التاكيد انت بارتي، انت رفيق المسيح، انت معه، وبدك تكون عروس للمسيح، واحد من كنيسته اللي بده يجي بدنا نعيش معه الى الابد. ولهالسبب بيقول كده المقدس ادخلوا من الباب الضيق لان وسيله الطريق يؤدي الى الهلاك، وكثيرين الذين يدخلونه، واما الباب الضيق فيؤدي الى الحياه الابديه، وقليلين الذين يدخلون. قليلين كثير، نسبيا قليلين كثير. في جماعات كثير يا امان بتعيش مع حياه المسيح طول حياه مزدهره. انا معي مصاري وانا حالتي مليحه. في واحد قال انا ما بيهمني شو يقولوا العالم عني، انا معي مصاري ومعي رولز رويس ومعي اشتغلوا باهلي دبروا حالي. يحكوا بالدنيا، انا ما زال عندي الرولز رويس ودافع حقها، وعندي ساعه رولكس ودافع حقها، وعندي كينتا بحسج ودافع حقها، شو بيهمني بالعالم؟ هذا المسيحيين اليوم. المسيحيين يا اخواني الاحباء اللي بيعيش حياته لاجل يسوع المسيح، اللي بيتألم من اجل يسوع المسيح، اللي بيضحي من تعب يضحي حياته من اجل يسوع المسيح، ما بيدور على الكبرياء، ما بيدور على المجد، ما بيدور على مجد العالم، بيدور كيف بدي اعيش انا حياتي ليسوع المسيح. كن امينا حتى الموت وانا اعطيك اكليل الحياه. المسيحيه يا اخواني الاحباء مو بس انك تتألم، مو بس انك تعيش حياه الألم، بالألم وبالاضطهاد لازم تنتصر. لازم تنتصر، لأنه في جماعات كثير برا عشان ما بتتحمل بتطلع يا أخي فكت مشان ما تتألم. لازم تنتصر. الإنسان اللي ما بينتصر بيخسر كل شيء، راح على كل شيء. الكتاب المقدس بيقول لك في جالاردون، في شو اسمه؟ مكافأة كبيرة، مكافأة كبيرة للمنتصرين للغالبين. واللي ما بيغلوا راح تنام، يعني كل التعب اللي راح تنام. اللي ما الكل اللي بيضل الى المنتهى فهذا يخلص، فاللي يثبت الى المنتهى فهذا يخلص، ويبشر في الكلمة الى جميع انحاء العالم. في جماعات كثير ضل راحة بالطريق، بس بيقول لك الكتاب المقدس الذي يغلب، مو انه اي انسان، الذي يغلب بيعطيه اكل الحياه، بيعطيه المجد،
بيعطيه المكافأة. بقى لازم نحن نغلب يا اخواني الاحباء، لازم نغلب، لازم نعيش حياتنا. ما بيهم انه انا حياتي شو اسمه بتألم او حياة صعبة، ما بيهمك، عيش حياة نصرة، عيش حياة نصرة. النهاية بيقول في كتاب في كلمة بتقول اللي بيتحكم الأولتيمو هو الريمي، هو بيقول اللي بيضحك اخر شيء هذا هو اللي بيضحك، مو انه اللي بيضحك اول شيء. في جماعه بتضحك اول شيء بعدين بتبكي، بس اللي بيضحك اخر شيء هذا هو. ومين اللي بده يضحك اخر شيء؟ بده يكون مع يسوع المسيح. اللي بده يكون مو خلاص، بده يكون انا بدي اخلصك. شوف شو اسمه؟ دحش شو اسمه؟ بالجهد. ايه بالجهد، شحط. انا اخذت مره البكالوريا شحط. انا بتذكر اخذت شحط يعني قرية، بس اخذت البكالوريا. بس هلا انه عند المزيد ما في هذا، ما في شحط، بدك تاخذ باستحقاق، باستحقاق. وفي جماعه كثير مستعدين يضحوا، مو بس ببيتهم، مو بس بسلطهم، مستعدين يضحوا بحياتهم بيسوع المسيح. وهو قال لهم بدك تاخذ معي اكليل الحياه. في سفر الرؤيا في عده مواعيد للي بيغلبوا لحمالين هالمواعيد. انا قريت كتبت هون في تيموثاوس 2:4-8 بيقول لك يعطيه اكليل البر. بأبوكاليبسس او الرؤيا 3:6 بيعطي يلبس ثوبا ابيض ولن يمحى اسمه من سفر من سفر الحياة، وسيعترف باسمه امام الرب وملائكته. شو معنات يلبس لباس ابيض؟ يعني بيجوز هالكلام اللي بنحكيه هون بتلاقي شو اذا لبس الابيض ولا لبس احمر ولا اخضر ولا، بس الله بيعرف انه بده يبعث لك، بده يعطيك هذا سعاده رائعه جدا. الله بيعرف قيمه هالشيء هذا. بيقول لك يلبس ثياب ابيض ولن يمحى اسمه من سفر الحياه. يعني اسمك بده يكون بسفر الحياه الى الابد، الى الابد لن يمحى اسمه، والاختبار اللي بده يكون بحياتهم. وسيعترف باسمه امام الاب وملائكته. زاد بتلاقيها عظيمه وقت بيجي رئيس او ملك او رئيس جمهوريه وبيجي بيقول الاخ نوال، يس نوال هذه بنتي، هذه وزيره، بديش تنبسطي مع انه رئيس جمهوريه عادي. شي جماعه مش عشوائيين. كنت شو اسمه الاسس عيطوا لي مشان صلي مشان سوريا، انبسطت بالقلب، بتصدقوا؟ ما عارف شو انبسطت لانه ليش اسس اللي تعال صلي مشان سوريا، انبسطت انه اعطوا لي قيمه. هذه قدام العالم هون، بس كيف بدك تكون قدام الملائكه، ملائكه الله كلها، مو انه ناس اموات ميتين، قدام ملائكه الله كلها. بده يقول يا اخ زكي، يا راويه، يا هيلا، يا نانسي، بده يعطيك هذه بنتي، هذا ابني، هذا اللي مت انا مشانه، هذا اللي كان امين معي بالحياه، اللي اعطى حياته مشاني. شو بدك تنبسط؟ شو بدك تكون يرفع لك اسمك رب بهالشيء؟ بالله انه بيستاهل الواحد يعيش حياه. قال الرسول بولس قال الام الزمان الحاضر لا تقاس بالمجد الذي يستعمل فينا، لا تقاس. الام الزمان الحاضر ماشي، لا بتنتهي، بتنتهي. وقت بتكون سعيد انت مبسوط بحياتك. احيانا بقول انا بفكر بقلبي وقت تكون سعيد مبسوط، احيانا بشعر حالي اني تعيس. ليش؟ لانه بعرف حالي هذا بده ينتهي. ووقت اللي بتكون تعيس بتعذب،
لانه بعرف حالي انه هذا كمان بده ينتهي. اخواني الاحباء، ما في شيء بيثبت الا اللي بيعرض كلمه الله. اوترا بروميسا ان يجعلك هيكل عفوا عمود في هيكل ابي الهي، ولا يريد يخرج الى الخارج، بتضل الى الابد معه. هذا الوعد. واكتب عليه اسم مدينه الهي اورشليم الجديده النازله من السماء من عند الهي، واسمي الجديد. اسم مين؟ اسم يسوع المسيح الجديد. شو هو اسم الجديد؟ في يوم من الايام يسوع المسيح بده يعلن اسمه الجديد لكل واحد منا اللي غلبه، وباسم يسوع المسيح كلنا بدنا نغلب. امين؟ كلنا بدنا نغلب. والله بيعرف انه انتم بدكم تغلبوا انه باسم يسوع المسيح. أن نجلس معه في عرش إلهي، في عرشي كما غلبت أنا أيضا وجلست مع أبي في عرشه. يسوع المسيح جالس عن يمين الله، ونحن كمان بدنا نجلس عن يمين يسوع المسيح معه، بدنا نمشي معه. وعد في أحسن من هيك إلى الأبد. ما بقى في هلا يمكن الملائكة يخون. ليش؟ لأنه ما كان يعرف شو معنات شو اسمه العذاب، ما بيعرف شو معناتها. هلا مستحيل انسان يخون. ليش؟ لانه عرف بده يضحي بحياته من اجل يسوع المسيح، حياته كلها من اجل يسوع المسيح. الانسان المسيحي ما بيخون، لانه اذا انت هلا هون ما اخذته بالسماء فبكره بدك تخونه. السبب بده ايانا الانسان. ليش الرب قال بدي اياك تكون امين حتى الموت، حتى الموت، وانا بعطيك كل الحياه. مستعدين هالشهاده يا اخواني الاحباب؟ مستعدين هالشهاده؟ لانه احيانا الرب بده يطلب منك حياتك. شو قلت له؟ قلت له انا بدي. بتعرفوا يا اخواني الاحباب، كل شيء بيتالم من اجل يسوع المسيح. ما بعرفكم بيقولوا بالعربي سيدنتيفيكا كون كريستو، يعني مثله. ونحن لازم نكون مثل يسوع المسيح. يأكل من شجرة الحياة، بده يعطينا نأكل من شجرة الحياة. آدم وحواء ما قدروا يأكلوا من شجرة الحياة، ما أكلوا منها ولا مرة، التي في وسط فردوس الله. نحن بدنا ناكل من شجرة الحياة، بده يعطينا وبدنا ناكل من شجرة الحياة، لأنه من عيش الأبد معه. لا يؤذيه الموت الثاني. يأكل من المن المخفي. في من مخفي، كانوا الشعب الإسرائيلي يأكل من المن النازل من السماء، بس هذا المن غير شيء. اللي بده يغلب بده يأكل من المن المخفي. وأعطيه حصاد بيضاء، وعلى الحصاد اسم جديد مكتوب لا يعرف أحد غير الذي يأكل. شوفوا قديش بتكون له قيمة الإنسان الخالص، الإنسان اللي هو مو خالص بس خلاص شحط مثل ما بيقولوا، خلاص غالي. قد ايه بتكون له قيمة. وآخر شيء وبيقول ومن يغلب ويحفظ أعمالي إلى النهاية. شوف هالكلمة الوحيدة اللي بتذكرها الكلمة هون. من يغلب ويحفظ أعمالي إلى النهاية، يعني يكون أمين طول حياته، مو بس أول مرة، مو بس أول سنة، أول سنتين، أول شهر، كل حياته بيكون أمين. يعطيه سلطان على الأمم فيرعاهم بقضيب من حديد. إلى سلطان. كما تكسر آنية بن خزف كما أخذت أنا أيضا من عند أبي وأعطيه كوكب الصبح المنير. كوكب الصبح يا أخواني الأحباء، إذا تألمنا من أجل يسوع المسيح الحقيقة بالغ يعني، ونحن لازم نتألم. هلا عرفتوا وفهمتوا ليش الإنسان لازم يتألم ليش المسيح؟ ليش تتألم الأوراق؟ أيوب تألم لأنه الرب بده يغير حياته ويصير حياة أفضل بكثير.
ونحن كمان لما بنتألم لأنه الرب عنده قصد تتغير حياتنا، مو بس قريب هون كمان. الله بيتعامل معنا مشان تتغير حياتنا هون، مشان يكون شخصيتنا واخلاقنا واعمالنا وافكارنا مثل يسوع المسيح. شلون؟ كان هون وكان بالحياه الابديه. انا بعتقد يا اخواني الاحباء لما قال له لايوب، قال له انت بار، قال له شفت عبدي البار. شو معناتها الحكايه؟ معناتها على الرغم انه ايوب ما كان بار، كان عنده مشاكل كثير بحياته، بس الرب شاف اخرته. كيف بده يخضع لمعامله الله لحياته، وبده ينجح وبده يفوز. ونحن وانا يا اخواني الاحباء لما بنشوف المعارضه، لما بنشوف المشاكل، لما بنشوف الاشكال هذه، اطلب منه يا رب. ليش؟ لانه الرب بده يتعامل مع شخصيتك، مع اخلاقك. وقت بتتعامل مع اخلاقك الوسط. انا احيانا كثير يا اخواني الاحباء جرب حالي كل يوم علي وما اتغير، وكلها بسبب احيانا المعارضه، احيانا الادفرسيدات. بتغير الانسان وبصير تنجاي مثل ما بيقولوا بالعربي، بينجاي جعك ويصير قريب شوي من يسوع المسيح. ما في شيء بيصلح حياه الانسان قد الاضطهاد، قد الصعوبات بالحياه. وقت اللي بيجي الصعوبات الحياه تقول له يا رب ليش الصعوبات؟ نشكر الرب على كل الصعوبات، نشكر الرب على الاشياء الشر، بتقول مو شر، الالم. نشكر الرب على الالم، لانه بشغلتين، اول شيء نكون معي مثل يسوع المسيح، وثاني شيء الرب بده يحسننا، بده يغير حياتنا ويعطينا حياه افضل بكثير. وقت بوسط الالم، بوسط الاضطهاد، بوسط الاشياء، الرب بده يتعامل معنا ويعطينا حياه افضل. هذا اللي عندي اليوم. الله يبارككم جميعا، ونتمنى انه يكون مثل ما كان بركه الي انا، يكون كمان بركه لكم. وبريد اقول للجميع الموجودين اللي ما يشوفوا هالوعظه خلال الانترنت، تاكدوا تاكيد اذا كنت متألم انت قريب من يسوع المسيح. اذا كنت مارر بصعوبات بحياتك، كن امين حتى الموت، فالرب يعطيك اكليل الحياه. واذا كنت مارر بصعوبه بعد حياتك، قل له يا رب ليش راضي الصعوبات؟ لانه الله بده يحسن حياتك ويعطيك حياه افضل. تاكد ايها الاخ الحبيب، ايها الصديق العزيز، انه قيمتك كبيره عند الله، لانه يسوع المسيح ما نجحك. نشكرك ايها الاله السماوي ونبارك اسمك القدوس يا رب. لك ينبغي كل كرام، كل سجود، كل عباده، لانك انت اخترتنا يا رب من العالم ان نكون ابنائك. ليس فضل لنا يا رب، لم نعمل اي شيء عظيم حتى يكون لنا هذا الشيء العظيم اللي اعطيتنا اياه. لكن رحمتك هي يا رب فوق كل شيء. محبتك يا رب انك عرفتنا باسمك القدوس لنكون ابناء لك، رفقاء لك الى الابد. نباركك يا رب ونسبحك من كل قلوبنا، لانه لك ينبغي كل السجود وعباده واكرام وسجود يا رب من الان والى ابد الابدين. امين. امين. الله يبارككم جميعا.